بدات البطولة هذا العام بالماتش ديال الوداد والكوكب من قلب مركب محمد الخامس، والدخله كيف ما كتشوفوها الاخوان كانت على هذا الشكل هذا، نار ودخان والدراري داخلين بحال ما هكا والdrapeauات و les flammes. دخله يا سلام، دخله ديال الميريكان فكرتنا في داك الشيء في الدخلات ديال اللاعبين اللي شفناها في مونديال الاندية اللي شارك فيه نادي الوداد الرياضي. الوداد جابت معاه هاد الهيت هذا وهاد ال plan اللي صراحة نال الاعجاب ديال الناس اللي حضروا ال terrain وداك الشيء. وقيلا هذا هو ال style اللي غادي يولي يدخل به النادي ديال الوداد الرياضي والزوار ديالو في مركب محمد الخامس. كيف ما كتشوفوا هنا تيفو الفصيل الوينرز، الفصيل اللي كيبدع واللي كيمتع. الا ما كانش المتعة في الرقعة الخضراء كتلقاها في المدرجات، الا ما كانش المتعة يعني شحال من واحد دابا في هاد الناس اللي حاضرين في هاد ال terrain كاين اللي غادي كيقول لك انا جاي باش نشوف هاد الابداعات مباشرة ونحضر ليها ونلتقط صور معاها. الصراحة ابداعات لا ينكرها ولا يعترف بها الا من لا يجيدها. صراحة الناس اللي في العالم كيعترفوا بابداعات ديال الملوك المدرجات، كيعترفوا بابداعات ديالها ولا ينكروها. كيف ما قلنا غير اللي ما كيعرفش لهذا الشيء هو اللي كينكر هذا الشيء. ما علينا الاخوان، تحية الجماهير الزائره، جماهير الكوكب المراكشي اللي جات وحضرات وساندات الفريق ديالها. في شحال من فيديو انا كنشكر اي واحد كيشجع فريق ديالو، فريق ديال المدينة ديالو، فريق اللي كيبغيه. اي واحد كيبغي شي فريق كيشجعو وكيساندو وكيديبلاصا. دابا الجمهور ديال الكوكب جا ديبلاصا، حنا درنا واحد الفيديو ماشي ضحكنا عليهم ولا سبيناهم ولا عيرناهم، في اطار الطليعة كنطلعوها على بعضياتنا. كاين نزال في رقعه الميدان وكاين نزال في المدرجات. الجمهور ديال الكوكب ما ان تحصل على بيلانتي طلعوا بهذاك الميزان او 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 او، حنا ردينا عليهم ملي تزقل بيلانتي طلعنا عليهم عادي هذا الشيء. المهم بارطاجينا هذاك الشيء باش يشوفوه الناس في les réseaux sociaux. وديما روح رياضية. انا واحد بلا مقاول انا كنديبلاصا مع الفريق ديالي، ما بغيتش شي واحد ياديني وما يمكنش يمشي نادي شي واحد. ما طيحش ليا في بالي انني نفكر واحد جاي عاشق لواحد الفرقة ونجي نتلقى ليه ونضربو ولا ناديه. هادشي ما هو في الدين ديالنا، ما هو في الاخلاق ديالنا، هادشي هو اللي بغيناه يكون. الا كان شي تطليعه وضحك كنضحكوا مع بعضياتنا كاخوه، ولكن باش ناديو بعضياتنا بالقول ولا بالفعل لا، حاشا ولله. والسلام عليكم ورحمة الله.